السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا 5e بارتي من لو كور تاع جينيراليتي سور لي فونكسيون اللي هي لي زيكستريموم ديون فونكسيون نيميريك. دونك غنحاول نشوف معكم هاد لا ديفينيسيون هادي وغنحاول ندير معكم هاد ليكزومبل هذا وغنشوفوا حتى هاد لي رومارك هادو مزيان. وحاولوا بوحدكم حاولوا تخدموا هاد لابليكاسيون هادي. دونك نرجع لا ديفينيسيون. في لا ديفينيسيون عطاونا سوا اف اون فونكسيون نيميريك و دي دو اف هي son ensemble de définition و عطاونا x0 un élément de دي دو اف. اذا قالوا لنا في لا ديفينيسيون الاولانيه بانه on dit que واحد لو نومبر qui s'écrit sous la forme if de x0 et la valeur maximale absolue اولا يا كنقراوه لا valeur maximale absolue ولا كنقراوه لو ماكسيموم absolu de la fonction f فوقاش كنقولوا بان داك لو نومبر كي سيكري سو لا فورم if de x0 راه فالور ماكسيمال ابسولو اولا لو ماكسيموم ابسولو فوقاش الا كان عندنا pour tout x من دي دو اف كيف ما بغا يكون واحد ليليمون من دي دو اف x ديما عندنا if دو x est inférieur égal من داك لو نومبر اللي هو if دو x0. غير ردوا معايا البال هنايا قلنا لا فالور ماكسيمال ابسولو فوقاش كندويو على لا فالور ماكسيمال ابسولو ملي كتكون هاد لينيغاليتي هادي صحيحه بوغ تو لي زيليمون دو دي دو اف وفوقاش كنقولوا غولاتيف ملي كيتكون عندنا داك الماكسيموم غير على واحد لابارتي من دي دو اف ماشي على دي دو اف كامله. دونك كندويو على فالور ماكسيمال ابسولو فوقاش ملي كتكون عندنا ديك لينيغاليتي اللي هي هادي صحيحه بالنسبه لتو لي زيليمون تاع دي دو اف وفوقاش كندويو على لا فالور ماكسيمال غولاتيف ملي كتكون هاد لينيغاليتي هادي صحيحه ولكن غير على واحد البارتي ولا واحد لانترفال اي من دي دو اف ماشي على دي دو اف كامله غير على واحد البارتي انكلو دون دي دو اف. مزيان بنفس الطريقه غادي نديفينيو لا فالور مينيمال ابسولو و لا فالور مينيمال غولاتيف. دونك كنقولوا بان واحد لو نومبر كي سيكري سو لا فورم دو اف دو x0 راه اي لا فالور مينيمال ابسولو ولا لو مينيموم ابسولو دو لا فونكسيون اف فوقاش ملي كتكون عندنا هاد لينيغاليتي هادي صحيحه بالنسبه لتو لي زيليمون تاع دي دو اف كندويو على لا فالور مينيمال ابسولو وفوقاش غندويو على لا فالور مينيمال غولاتيف ملي كتكون هاد لينيغاليتي هادي صحيحه غير على واحد البارتي من دي دو اف. بديك الحاله كنقولوا بان اف دو x0 راه فالور مينيمال غولاتيف. مزيان. وبالنسبه للبوان الاخرانيه قالوا لنا بان لي فالور مينيمال اي ماكسيمال دو لا فونكسيون اف سون ابلي لي زيكستريموم دو اف. ملي كنقولوا اكستريموم راه فيه جوج انواع يقدر يكون مينيموم يقدر يكون ماكسيموم. معنى اخر تقدر تكون عندنا فالور مينيمال ولا فالور ماكسيمال. نحاول نمشي معكم هاد ليكزامبل هذا. دونك في ليكزامبل عطاونا سوا اف لا فونكسيون نيميريك ديفيني سور ار لا فونكسيون راها مديفيني على ار كامله. لا كيسيون الاولانيه في لا كيسيون الاولانيه قالوا لنا مونطرون كو بان لو نومبر لو نومبر ريال 1 راه إلا فالور مينيمال أبسولو دو اف. La valeur minimale absolue du f. دابا باش نقول بان 1 راهي لا فالور مينيمال absolue du f غندير هنا سيتادير اشنو خصني نمونطري باش نقول راني جاوبت. خصنا نمونطريو بان بوغ توت اكس من دي دو اف. علاش بوغ توت اكس من دي دو اف؟ حيت عطاونا هنا لا فالور مينيمال ابسولو. دونك بوغ توت اكس من دي دو اف
اون شنو هاد واحد هو اللي بغينا نمونطريو راه فالور مينيمال. غنرجع لا ديفينيسيون. معنى اخر خص يكون داك ليليمون هو اللي صغر. معنى اخر خصنا نمونطري بان ان est inférieur من اف دو اكس، وهذا الشيء بوغ توت اكس ابارتير من دي دو اف. واشنو اخر الا رديتي البال هنايا باش نقول بان هاد لو نومبر هذا راه فالور مينيمال خص يكون كيتكتب على شكل اف دو اكس، اف دو اكس زيرو. بمعنى اخر اشنو خصني نزيد هنايا؟ خصني نمونطري بان هاد لو ان خصني نمونطري بانه راه ادمي او موان ان انتيسيدون في دي دو اف. معنى اخر شنو خصني نزيد نمونطري؟ خصني نزيد نمونطري بانه il existe au moins واحد الاكس من دي دو اف تيل كو 1 اتيغال اف دو اكس زيرو. خصني نمونطري هاد جوج تاع لي كونديسيون، حيت هادي اش كتعني بوحدها؟ اش كتعني بوحدها؟ كتعني بان هاد لو 1 راه يتان مينورون دو اف، يتان مينورون باش هذاك المينورون باش يولي فالور مينيمال ولا باش يولي ان مينيموم. اشنو خصو يكون ادمي او موان واحد لونتيسيدون. نمشي دابا نحاول نجاوب على هذا. دونك باش نجاوب على هادي غندير عندي هنا بوغ توت، دونك غنبدا لا ريبونس تاعي بسوا. ديما ملي تبغي تمونطري شي حاجه فيها بوغ توت كتبدا بسوا، سوا اكس ابارتيال دي دو اف، ودي دو اف في هاد الحاله راه هي ار، راه كاينه في ليكزومبل عطاونا راه مديفيني على ار. دونك باش نمونطري بان اف دو اكس سيبيريور من 1 غنمشي ندير لا ديفيرونس، غندير اف دو اكس خصني نمونطري بان اف دو اكس موان 1 راها اون كونتيتي كي بوزيتيف اوت، واللي دار 1 موان اف دو اكس خصني مونطري بان ديك الكونتيتي راها نيجاتيف. مزيان اون اف دو اكس موان 1. دونك نمشي نرومبلاسي اف دو اكس هي 2 اكس او كاري بلس 7 اكس بلس 7 كلشي على اكس او كاري بلس 3 اكس بلس 3 موان 1. دونك ملي غنرجعو الدينوميناتور كوما غنلقى هادشي اللي غنكتب دابا. غنحاول نديفلوبي بهاد الموانزه هادي بلا ما نضيع الوقت. دونك 2 اكس كاري موان اكس كاري هي اكس او كاري، 7 اكس موان هي بلس 4 اكس، و 7 موان 3 راه هي بلس 4. ما تنساوش راه درتي في 2 اكس، دونك خصني نمونطري بان هاد الكونتيتي هادي راها بوزيتيف. ما تنساوش بان هادي راها ايدونتيتي روماركابل. دونك هاد النوميناتور اكس بلس 1 لو تو او كاري راه بوزيتيف. دونك اش بقى لي نشوف لو سين تاع اكس كاري بلس 3 اكس بلس 3. باش نشوف لو سين شنو غندير، نقدر ندير لا فورم كانونيك ولا نقدر نمشي نستعمل لا بروبريتي اللي هي غنمشي نحسب الديسكريمينون تاع ديك الترينوم. دونك بالنسبه للديسكريمون كيساوي بي او كاري اللي هي 3 او كاري اللي هي 9 موان 4 فوا ا اللي هي 1 فوا سي اللي هي 3. دوك اش كتلاحظوا بان الديسكريمينون راه ستريكتومون نيجاتيف. اش كيعني هادشي؟ الوغ بوغ توت اكس ابارتيال دي دو اف، حيت نورمالمون هادي راه ترينوم غتكون مديفيني على بولينوم دو دوغري 3 غتكون مديفيني على ار كامله. شنو عندنا؟ لو سين تاع اكس او كاري بلس 3 اكس بلس 3 ملي كتحسب الديسكريمينون كتلقاه ستريكتومون نيجاتيف. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان لو سين تاع الترينوم هذا هو لو سين دو ا. ملي كنقول هنا ا كنقصد به الكويفيسيون تاع اكس او كاري اللي هو 1، وكي داير 1 هو 1 كي داير 1 راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك غتكون هاد الكونتيتي هادي حتى هي ستريكتومون بوزيتيف. دونك هذا بوزيتيف، هاد الكونتيتي هادي بوزيتيف، وهنايا عندي ستريكتومون بوزيتيف. دونك هادشي كامل غادي يكون بوزيتيف. الوغ شنو لقيت دابا؟ لقيت بان اف دو اكس موان زا راه شي حاجه بوزيتيف. الوغ دونك اف دو اكس
راه سوبيريور ايكال من 1. دونك انا مونطريت ندير هنا كونكليزيون. دونك بويسكو درت هنا سوا، دونك هادشي كامل اللي درت راه فري بوغ توت اكس من دي دو اف. شنو مونطرينا؟ مونطرينا بان هاد الان هذا راه انفيريور من اف دو اكس. دونك انا مونطريت هذا. اش بقى ليا باش نقول بان هاد لو ان هاد المينورون هذا باش نقول عليه راه فالور مينيمال؟ شنو خصني نلقى ليه واحد لونتيسيدون. هنا باش تلقى لي لونتيسيدون واش غدير؟ غترجع لهنايا بويسكو هنا درنا لا ديفيرونس. دونك باش تعرف واش هاد الان هذا عنده او موان ولا عنده ان انتيسيدون، واش غادي دير؟ غتمشي تشوف هاد النوميناتور هذا، غتمشي دير ريزولوسيون تاع هاد ليكواسيون ايكال زيرو. اون ا اف دو اكس موان زا ايكال زيرو سي اي سولمون سي. فوقاش هاد لا ديفيرونس غيكون ايكال زيرو؟ الا كان النوميناتور ايكال زيرو، معنى اخر اكس بلس 2 لو تو او كاري ايكال زيرو. غتعطينا بان اكس بلس 2 ايكال زيرو، معنى اخر غنلقاو بان سي سولمون سي اكس ايكال موان 2. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان هاديك ليكواسيون راها ادمي ان سوليسيون اللي هو موان 2. كيعني بان اف تاع موان 2 راه تيكال شنو؟ تيكال 1. تقدر تمشي ترومبلاسي تمايا غتحسب ليماج تاع موان 2 غادي تلقى راه هي 1. دوك اش كتلاحظوا هنايا؟ بان راه كاين واحد الاكس 0 اللي غندير ليه ليماج وكاين وغيعطينا هاد اكس 0 في هاد الحاله هو موان 2. عاد دابا غنقول دابا بكونكليزيون، غنقول دابا بان كونكليزيون 1 مالو يقدر نقول هنا يتان مينيموم ابسولو دو اف، ولا نقول بان راه اي لا فالور مينيمال ابسولو دو اف. صافي حنا جاوبنا على لا كيسيون الاولانيه. وهادشي اللي قلت لكم ها هو كاين في هاد الرومارك. قراو ديك الرومارك الاولانيه، وقفوا الفيديو وحاولوا تقراو ديك الرومارك الاولانيه. الرومارك الاولانيه اش كتقول لنا؟ خصكم تفرقوا بين المينورون وبين لو مينيموم. مزيان. بالنسبه توت مينيموم راه يتان مينورون، ولكن الا عندي واحد ليليمون الا كان مينورون راه ماشي بالضروره غادي يكون مينيموم. اشنو خصو؟ انا شنو قلت؟ الا كان مينيموم دونك راه غادي يكون مينورون، ولكن الا كان مينورون راه ماشي بالضروره غيكون مينيموم. اشنو خصو؟ بحال دابا هنا لقينا بان راه يتان مينورون دو اف، ولكن اشنو خصنو باش يكون مينيموم؟ خصو يكون عنده او موان ان انتيسيدون، في هذه الحاله اللي هو موان 2. وبالنسبه للرومارك الثانيه راه خصكم تفرقوا بين الماجورون و لو ماكسيموم. نرجع معكم لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 قالوا لنا مونطرون كو 7 sur 3 est un maximum absolu de f. من اخر راه فالور ماكسيمال absolu de f. الا فهمتي داك لا كيسيون الاولى راه بحالها تقريبا غنعاودو في لا كيسيون الثانيه. دونك مونطرون كو 7 sur 3 مال هاد لا فالور هادي الى فالور ماكسيمال ابسولو دو اف. كندويو على ابسولو ملي تكون ديك لينيغاليتي صحيحه بوغ توت اكس من دي دو اف. فوقاش كندويو على غولاتيف ملي تكون ديك لينيغاليتي صحيحه غير على واحد البارتي من دي دو اف. سيتادير شنو هي المعنى تاع هادشي؟ شنو خصنا نمونطري؟ سيتادير هادشي اللي غندير هنا مونطري، خصنا نمونطري بان بوغ توت اكس واش من دي دو اف ولا غير يوم بارتي من دي دو اف. بويسكو قالوا لي هنا ابسولو دونك بوغ توت اكس من دي دو اف خصنا نمونطري. ردوا البال بان هاد 7 sur 3 راه ماكسيمال، معنى اخر هاد 7 sur 3 غادي تكون ماجورون. ها هي خصني نمونطري بعدا بان 7 sur 3 راه يتان ماجورون دو اف. وعاد باش نقول بان ها 7 sur 3 راه فالور ماكسيمال خص تكون او موان ادمي
دونك il existe au moins un x من دي دو اف اللي هي ار في هذه الحالة. خصني نمونطري بأن اف دو اكس زيرو قال شنو 7 sur 3. من آخر ديك 7 sur 3 خصها تكون ادمي au moins un antécédent. دونك نحاول نمونطري هادي وعاد ندوز لا كيسيون الثانية. خصني نمونطري هاد جوج تاع لي كونديسيون باش نقول بأن هاد لا فالور راه فالور ماكسيمال ابسولو. مزيان دونك باش نمونطري هادي غادي نبدا بسوا حيت تما كاينه بورتوت سوا اكس ابارتيال دي دو اف on a 7 sur 3 moins f de x. علاش ديما كندير لا فالور الكبيره موا لا فالور الصغيره؟ باش تحدي الا كان شي ايدونتيتي روماركابل بلا ما تفاكتوريزي بالموا كتبان لك. تروا اكس بلس 3. دوكا نحاول نرجع الدينوميناتور كومون. دوكا تعطينا 7 فوا x au carré plus 3x plus 3 moins 3 fois 2x au carré plus 7x plus 7 le tout على 3 fois x au carré plus 3x plus 3. ما تنساش حنا راه كنشوفوا بغينا لوسيان دونك بلا ما ديفلوبي هذه خليها كيما هكاك، ولكن هادشي خصك تسامبليفي. ما كنكتبش مزيان حيت كاين البرد. مزيان دوكا تعطيني هنا 7 او كاري بلس 21 اكس بلس 21. هنا غتعطينا موان 6 اكس او كاري موان 21 اكس موان 21. هاد الكونتيتي غتمشي مع هادي غتمشي مع هادي وغتبقى لنا 7 موان 6 اللي هي 1 اكس او كاري اللي هي اكس او كاري. دونك ما تنساوش بان هادي اكس او كاري غادي تكون واحد الكونتيتي اللي هي بوزيتيف. هادي اكس كاري بلس 3 اكس راه فايت مونطريناها بان واحد الكونتيتي كي هي ستريكتومون بوزيتيف. و 3 راه كنعرفوا لو سين تاعها. دونك كيفاش داير هادشي كامل غادي يكون بوزيتيف. علاش قلت او ايكال؟ لان هادي تقدر تكون كتساوي 0 سي اكس ايكال 0. مزيان الور واش نمونطري دابا بان 7 sur 3 moins f du x supérieur ou égal à 0. alors شنو مونطري دابا بان 7 sur 3 راه supérieur من f du x. دونك و بلوسكو هنا بديت بسوا دونك هادشي راه صحيح pour tout x من دي دو اف. ما تنساوش بان دي دو اف راه هي ار. شنو مونطرينا دابا بان 7 sur 3 راه سوبيريور من اف دو اكس. دونك انا مونطريت الكونديسيون الاولاني. دابا شنو نقدر نقول دابا؟ غنقول دابا بان لا فونكسيون اف اي ماجوري بار 7 sur 3 sur دي دو اف. بمعنى اخر هاد 7 sur 3 راه هي تا الماجورون. اشنو خصني نزيد باش هذاك الماجورون باش يولي ماكسيموم؟ الماجورون باش يولي ماكسيموم هذاك الماجورون خص يكون ادمي او مو واحد لونتيسيدون اللي هو هاد الكونديسيون اللي كتبت هنايا. هادشي اللي كاين في الرومارك الثانيه. الا كان عندي واحد النومبر ماكسيموم دونك راه نقدر نقول عليه ماجورون عندي لامبليكاسيون. ولكن الا كان ماجورون راه ماشي بالضروره يكون ماكسيموم. هذاك الماجورون بحال دابا هنا باش نقولوا عليه راه ماكسيموم خص يكون ادمي او مو واحد لونتيسيدون. هادشي اللي كاين في الرومارك الثانيه. مزيان وهنا باش يبان لك غتمشي قلنا لكم لهاد ليكواسيون هادي غدير هنا هاد ليكواسيون غترجعها ايكال 0. دونك اون اف دو اكس ايكال شنو 7 sur 3. كنقلبوا غتمشي دير الريزوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي غتشوف واش ادمي او موان واحد سوليوشن سور دي دو اف. سي سولمون سي رجعت 7 sur 3 ولا تجي ولا اش غندير بويسكو هنا درت دونك اش غندير هنا 7 sur 3 مو اف دو اكس. دونك غنهز هاد اف دو اكس وغندير هنا دونك غتبقى لي هنا 0 وغتبقى لينا 7 sur 3 مو اف دو اكس. هاد الزيرو ها هو. دابا شنو هي 7 sur 3 فوقاش 7 sur 3 غادي
سور 3 موان اف دو اكس غتكون ايكالا زيرو. هاد لا ديفيرونس غيكون ايكالا زيرو فوقاش ملي كيكون البسط اللي هو النوميناتور ايكالا زيرو. من اخر هنا غتلقى بان زيرو ايكالا اكس. دونك راه كاين واحد الاكس زيرو. دابا هاد الاكس زيرو في هاد الحاله هو زيرو. الور هنايا غنقول الور اف دو زيرو راه هو 7 سور 3 وراه باين من لا فونكسيون بلا ما نديرو هادشي كامل. دونك باش تبقى لك هنا 7 وهنا 3 خصك هاد الاكس كاملين اللي كاينين تعطيهم زيرو. مزيان. دونك هاد 7 سور 3 قلنا بانه ايتان ماجورون و ادمي او موان واحد لونتيسيدون. ملي كنقول اونتيسيدون زعما راه كاين واحد ليليمون من ديرو اف اللي غندير ليه ليماج وغنلقى 7 سور 3. هاد 7 سور 3 كتسمى ليماج تاع اكس زيرو وبالنسبه لاكس زيرو كيتسمى نونتيسيدون دو 7 سور 3. كونكليزيون اش غنقول لك هنايا؟ غنقولوا بان 7 سور 3 مالها يا غنقول الى فالور ماكسيمال ابسولو دو اف ولا غنقول ايتان ماكسيموم ابسولو دو اف. ايتان ماكسيموم ابسولو دو اف. بالنسبه لهاد لابليكاسيون هادي حاولوا تخدموها بوحدكم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا سيزيام بارتي من هاد الكور. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.